مساء الخير عليكم، صحة فطوركم، صحة شريبتكم، صحة حريرتكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم القعدة تاع البوقالة مع القصة تاع السومة وزواجها في المغرب. نبدو بالبوقالة. يقول لكم بسم الله بديت وعلى النبي صليت وعليكم نتوما عاد البوقالة. راني نويت لي مازال ما التحق بيا في القناة واللي التحق بيا نقول لكم جزاكم الله كل خير. واللي عادك دعمني في القناة نقول لكم شكرا بزاف على الدعم وعلى الاشتراك. وهذه البوقالة كنا نديروها زمان في الجزائر، وكنا بحال اللعبة كنا نديروها من الصغر وننولفال. وكاين مازالوا للان بعض الاصدقاء كيقولوا لك اسماء مازلنا نسمعوا البوقاله. يقول لك الاولى البوقاله، وهاد البوقاله قلت لكم كلامهم موزون. هذه كلام ناس زمان اللي قلت لكم كلامهم موزون، قلت لكم كلامهم موزون، كلامهم مدوى، كلامهم على الجرح يبرى. البوقالة الأولى تقول بسم الله بديت وعلى النبي صليت وعليكم انتوما يا الفحلات يا خوتي يا خواتاتي انا نويت. يقول لكم ما تخليش روحك كي الارض اللي يجي دردك عليها، وكون كي السما شامخة ديما في العلالي. البوقة يقول لك يا فال يا فلفال يا فاتح سبع قفال، جيب لي شوف لي سعدي من الشرق ولا من الغرب، واذا كان راقد نوضو، واذا كان مسلسل فكو، واذا كان قاطع البحر جيبو. هذه البوقالة الأولى. البوقالة الأولى الثانية يقول لك بسم الله بديت وعلى النبي صليت وعليكم انتم يا الفحلات ويا الغزالات ويا العذرات ويا السبوعة اللي راكم تشوفوا فيا انا نويت. يقول لكم طلبت من الله العالي يوفي كل مغبون بمنية ويكسي كل عريان وجافي. يا رب تبعد الهموم علينا، يا رب يبارك في كل وافي، وغرس الخصايل فينا بالفال تعود وافي، وبالنية باقية الدنيا زوينة. البوقالة الأخرى تقول تاني ثالثة بسم الله بديت وعليكم انتوما أنا نويت. هاد البوقالة يقول لك زوج سبوعة متفاتنين عليا، قالوا لي مالكي يا البنية، قلت لهم يا البنية حاجتك تجي الحد والاثنين تكون مقضية. بسم الله بديت وعليكم نويت وعلى هاد البوقالة وعليكم نويت هاد البوقالة وعلى النبي صليت. زينة يا زينة والزين ربي عطاك، طبيعتك حنينة وكحل العين واتاك، وردة في جنينة في يد اللي خطاك، ربي يحفظك من عوينة ويخليك اللي رباك. بعد ما سمعتوا البوقالة نحكي لكم القصة تاعي. أنا في بداية الألفينيات جيت أنا للمغرب، جيت سياحة وتعرفت بالزوج نتاعي زوجي اللي تعرفت بشاب اللي هو الآن زوجي. واول ما تعرفنا طلبني للزواج، وحنا دابا متزوجين. هكا قصة زوينة ولكن فيها احداث مشوقة عليها ندير لكم ديما كبور، ندير لكم الكوميديا. لا خاطرش شوفوا كل رجل، سي حسن الفد الله يطول في عمره ممثل بارع ورائع. هذه الكوميديا اللي دارها يكذب عليك اي رجل مغربي ولا عربي فيه داك الشيء شعبي ولا عصري ولا فيه دوك الخصايل كاينين، دوك الخصايل كاينين. باش تقولوا لي ما كاينينش، اي راجل فيه دوك الخصايل. عليا انا نبغي فيه كبور لان زوجي فيه واحد الخصايل، واخا صغير ولكن فيه خصايل بحال كبور. عليا انا نبغي ندير دوك اللقطات مرة غادي نبقاو نديروا اللقطات باش ما نعيقوش ثاني، مرة نديروهم ماشي ديما. والقصه تاعي قلت لكم كيما عرفت زوجي هنايا انا في المغرب، عرفته في بداية الألفينيات، وكان شاب متواضع صراحة، متواضع وخلوق، وكانت بعض العراقيل اللي فرقتنا مدة سنين، كانت فرقتنا بحال اللي تعرفنا وعاودنا افترقنا وعاودنا رجعنا مع بعضنا. هذه هي القصة تاعي، هذه القصة تاعي ما نقدرش نحكيها لكم اليوم، خممت مزيان باش نحكيها لكم، ولكن كون نحكيها لكم طويلة بزاف من الاحسن نحكي لكم قصص الاخرين، خاطرش واحد كون يحكي حياته يحكي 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 من العام الجاي ما يكملش، والله الا من العام الجاي ما يكملش. ولكن الحمد لله، الله يطول في عمره والله يخليه ليا ويخليكم ليا حتى نتوما، لان الحاجة الوحيدة اللي قلت لكم، الحاجة الوحيدة اللي حسيت بالامان معاه، واللي حسيت بدمحتي نشفات، حسيت بعد والدي الله يرحمهم. ونتمنى لكل وحده راجل بحاله. صراحة، الا داك الفراق اللي قلت لكم تاع مده سنين تعارف، من بعد فراق، ومن بعد زواج، هذاك اللي خلتني شوية فيها شوية احداث مثيرة اللي بغى باش نحكيها لكم من بعد. بصح ندوك نحكي لكم قصة واحدة اخرى ان شاء الله. غدوه ان شاء الله نحكي لكم قصة الجزائرية اللي المغاربة اللي دخلوا هنا الجزائر مع بعض الاحداث. والله العظيم زعما الله يهديهم، والله العظيم الله يهديهم. هاد الشيء اللي راه صاري بين انقطاع صله الرحم، والله العظيم. شنو نقول لكم؟ درك تشوفوا، استمتعوا معايا، استمتعوا معايا وحده دقيقة ولا وحده 2 دقائق مع سلسلة تاع كبور، ونتمنى تنال اعجابكم. ما تنسوناش لايكات كما العوايد والتعليقات والاشتراك باش يكون ديما جديد، وتفعيل جر الجرس. لايك يا حبايبي، لايك يا حبايبي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا راه مسلف راجلها وتسالوه. شحال نقول له؟ والثلاجة راه مش doublée، راه ضربت 8 سنين، غتكون ما بين 10,000 حتى 12,000. الا زدتي عليها العمارة ديال الخضرة تقدر تخلط ل 15,000. هاد حيدي اللحم قول لها 14. وناخذ الثلاجة ديال الكريدي دايرة 5000. 5000 هذيك بابا مقعور، سديه يطلع لك الخرشه. مركبي لها موتور ديال الليمون، ن démarrer بالليل نوليو كي راكدين عند الحداد. هو حاطها فوق القرقره هكاك، دوز بالماء، هادي دوز بالماء. الا جبتي هنا خصك تركبي لها les couches. دوش لك راجلك عبد السلام يرد لك او كبور مسالف وقال انا ما يكذبش عليا، ندوزو لك. ما كاينش، ما كاينش. ما كاينش اختي خديجه، ما كاينش. شحال يسالوك؟ وانا ماني عارفه، 4000. 22. كيسالو 22، 22 اش؟ كيلومتر. الف، كيسالو 22,000. ديري le haut-parleur، le haut-parleur.